السلام عليكم. فيديو وصفة النهاردة عن واحدة من أهم وصفات للفراخ وبسيطة في نفس الوقت، وهي الفراخ بالبصل والسماق. وصفة سهلة وبسيطة جدا تكاد تكون من غير أي مكونات. ازاي بمكونات بسيطة نطلع فراخ شكلها طعمها لذيذ جدا، والأهم من ده كله بجد مفيش مكونات كتير. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي، بس فضلا وليس أمرا متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس على الكل. احتجت 4 حبات من البصل المتوسطين رايح، وكمان ضفت معلقة كبيرة من السماق هنا رئيسي في الوصفة بتاعتنا النهاردة. نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. كل المكونات اللي أنا بتكلم فيها دي هنضيفها على البصل بتاعنا، ونص معلقة كمان صغيرة من الملح. هنا تلت كوباية من يعني حوالي 3-4 معالق زيت كبار. كمان تلت كوباية من الصويا صوص الغامقة او الفاتحة المتاحة عندكم. كل ده هنزل بيه على البصل وهبتدي اقلبه كده. زي ما قلت لكم البصل والسماق يعني مكونين رئيسيين في وصفتنا، وهي دي بتاعتنا النهاردة مكونات من مفيش خالص. هفضل اقلبهم كده لغايه ما اتاكد ان هما امتزجوا مع بعض كويس. في البايركس او الصينيه او اي وعاء قابل للفرن هنزل بالبصل بتاعي بالمنظر ده. وكمان هكون هنا على جنب محضره الفراخ بتاعتي. تقدروا تستخدموا فرخه كامله مقطعه او صدور او اوراق اللي انتوا تفضلوه. انا كنت مستخدمه اوراق من الفراخ، غسلتها ونضفتها كويس وهنزل عليها على البصل على طول. هفضل اقلبهم كده في بعض، ويفضل يعني لو مش قادرين تتحكموا هنا ممكن في بولة كبيرة تضيفوهم على بعض وتبتدوا تقلبوهم تقليب مستمر لغاية ما تتأكدوا ان الفراخ اتقلبت مع الخلطة كويس جدا، وابتدت حتى تاخد من لون السماق والصويا صوص. ياريت ما تنسوش تضغطوا لايك للفيديو، واللي بيشوفني لاول مره ما ينساش القناه ويفعل زر الجرس على الكل. ويا ريت تسيبوا لي رايكم في الوصفه في جزء التعليقات من تحت. هنا بعد ما كنت قلبتها حسب بقى ما انتوا هتسيبوها في التتبيله دي شويه تمام. انا هنا على فكره ما سبتهاش غير نص ساعه. غلفت البايركس بورقه من الفويل وكنت سايباها نص ساعة. تقدروا تبيتوها، تقدروا تسيبوها ساعة، ساعتين، 3 على حسب وقتكم، بس هي مش بتحتاج ان احنا نبيتها او تحتاج لاي وقت كتير. غلفتها ورقة من الفويل، دخلتها الفرن على درجة حرارة 200 لمدة 20 دقيقة او 25 دقيقة لكل كيلو فراخ. كده بشيل الفويل واسيبها تحت الشواية او في الفرن برضو حوالي 10 او 15 دقيقة تاني لغاية ما تاخد اللون الجميل ده. البصل هنا مش محروق، هوريهولكوا على الطبيعة من قريب. هو واخد لون الصويا صوص، وهو برضو الصوص بتاعه ده جميل جدا. تقدروا تقدموها بكذا طريقة، صدقوني البصل والصوص بتاعه تقدروا تستخدموه كغموس. الفراخ طالعة تجنن جدا، طعم ولون وريحة حكاية جدا. بطريقة بسيطة جدا وبمكونات بسيطة جدا عملنا فراخ بطريقة جديدة جدا، يعني هتخدعوا اللي هيدوقها وهيسألكوا كمان ايه التتبيلة المميزة دي. شايفين هنا لون البصل؟ بوريها لكم كمان من تحت الفراخ، يعني البصل مش محروق ولا اي حاجة. تمام. قدمتها مع رز بالخضار والخلطة كده جميلة دي، وهيكون هو الفيديو الجاي ان شاء الله. هنا الفراخ اهي، بصوا لما حطيت فيها بصوا مستوية على الاخر، وبدليل ان انا كمان اهو هشيل العظم منها وهيطلع. ده كان فيديو وصفة النهاردة، اتمنى ان يكون نال اعجاب.